الفلسطينيين في لبنان، ثم يلتقي ممثلي منظمة التحرير الفلسطينية في لبنان. بحسب بعض المصادر فإن جدول الأعمال نطلب منه يحسن وضعنا بجميع كل ما في دول فلسطينية موجودة، ويتحسن الوضع بالفلسطيني بلبنان، لأنه هون ما حدا لا بيشتغلوا الشباب ولا شيء، قاعدين بلا شغل، وبدنا نرجع فلسطين أهم شيء.